السلام عليكم، كيف الحال؟ ça va بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. so اليوم plan جديد غادي ندويو صديقي في اطار التويشيات اللي كيبغيو بعضياتهم، سواء ندويو في اللعيبات، في الجعيبات، غندويو في ليزبيانات، كيفاش الصديقي كيشوفوا الحياة وكيفاش كيعيشوا وكيفاش كيبان لهم ال plan وكيفاش تعارفوا وكيفاش داز ال mood وداز ال vibe في اطار السيكو سيكو والسعود واللعيبات والتشقلوبات والاحتكاك والضغط يولد الانفجار. و vraiment واش كانت تويشيه à la base عندها vraiment عندها انجذاب الانثى، حيت شحال من كتلقى vraiment مزعوطه صاحبتها، فهمتي، كتخرج هي وصاحبتها، كيريحوا في البيت هي وصاحبتها وكينعسوا كيباتوا مع بعضياتهم. so تويشيات شحال هادي كانوا على علاقة في اطار، فهمتي، كتقول لها غنمشي نبات عند صاحبتي ولا غنمشي غنبات عند، فهمتي، يقدر يكون داكشي، يقدر يكون حتى في، فهمتي، في la famille، في اطار بنت الخالة، بنت العمه، بنت السمو، يعني صافي كيريحوا تما، كاين كدوز هادشي كامل. كيفاش كتبدا القضيه؟ كتبدا القضية صديقي في الاول في ان التويشيات كيشوفوا انهم ديك اللعبة ما عندهمش ميول للذكور والسموالي، عندهم ميول للعيبات الاخرين، فهمتيني، لبعضياتهم، فهمتيني. علاش؟ حيت دابا التويشيات صديقي، اش كنقول لك، vraiment داكشي l'entourage ديال les femmes هو غير اخلاقي في اطار الحمام وكيفاش كيشوفوا بعضياتهم العورة. دابا هما كيتغزلوا في بعضياتهم، فهمتي. هنا كتبان ال plan. الاخرى كتشوف ان عندها النهود كبر من الاخرى والعيبات كذا، الاخرى كتبقى تشوف فيها، الاخرى كتشوف فيها، صافي كدوز ال vibe، كيطيح داكشي، صافي كيطيحوا على بعضياتهم وكتبقى العلاقة مستمرة وكتولي عندها غيره وكتغار عليها وكذا، وكتبغاش لا تصاحب لا تزوج لا تلعب، كتقول انت ديالي. كتلقى طرف ديما طرف كيبغي يغادر العلاقة، وكاين اللي كيبقى مستمر في العلاقة وكيبغيو كاع يطوروا، كيقول غنهربوا من هاد القنت ونتزوجوا كاع ونديروا كذا وهادي، المهم نبقاو مع بعضياتنا و fidèles، فهمتي ال plan. so هما صديقي عايشين من شحال هادي بحال هكا، فهمتي، وكيكونوا متخفيات bien sûr، داكشي ما غيقولوش، حيت surtout في الدول العربية والدول اللي فيها vraiment رقابه، surtout رقابه اسريه، يعني داكشي كيبقى ديما تحت الترابيزة، السكات السات وملاعبات، فهمتي، كيعجبهم ال vibe. حتى ملي كيكون كيجي داك الليل وداك السكون ديال الليل عاد هما كتحليهم ال vibe وكينعسوا مع بعضياتهم، حتى كينعسوا الاخرين عاد هما كيلعبوا في السمو عليه. so يا صديقي هادشي هذا راه catastrophique، ولكن دابا ال vibe اللي دايزه بيناتهم هما كيقولوا اعتبروا هادشي من حقهم، كيقول لك الجسد ديالنا هادو وحنا حرين وحنا حرات à la base. so يا صديقي تقدر تكون ديك اللعبة مع شي وحده عرفتيها وتلقى déjà كانت لاعبه مع شي pièce اخرى، فهمتيني، وتلاقات معاها في البحر، فهمتيني، دخلوا يدوشوا كدا، داز ال vibe، داكشي كيدوز عاود الضحك، فهمتيني، في اطار كيعوموا كدا، هادي الموجه من هنا تنخشات يديها دك كدا، هادي باق صدق تشقلوبات بجق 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 بجق، هي ها هو جا شي واحد بالخف، فهمتي ال plan. so التويشيات راه معروفين، هاد اللعيبات الليزبيانات معروفين، وكاينه vraiment كاينه الذكريه وكاينه الاخرى اللي فهمتي، يعني كاينه زعما اللي كيسميوها زعما هي هو العريس، كاين العريس وكاين العروسة، فهمتي ال plan. هما كيلعبوها بحال هكا، فهمتي، كتلعب العريسه، في العريسه كتلقاها vraiment، فهمتي، هذيك هي الذكريه ال overdose، الاخرى كتلقاها شوية ولكن عندها ميول نسمو عليه، صافي وكدوز ال vibe. الاخرى كتبقى هي اللي زعما اللي مسيطرة في العلاقة، والاخرى كتبقى الاخرى غادا تابعه اللي قالت لها، الاخرى كتقول لها صافي. الاخرى الطرف الاخرى اللي كتكون زعما اللي كتشكى عليها الاخرى هي اللي كتبغي تغادر العلاقة، كتقول لكم ولا العكس، ولكن الاغلبية هذيك اللي كتكون vraiment انها vraiment ما عجبهاش داك الشيء وانبها ضميرها وعرفات انها vraiment غتحاسب على داك الشيء، وداك الشيء غادي يمشي بها غير بالتهلكه والامراض النفسية، وغتبقى تفكر في داك الشيء صباح وعشيه. so ما غتقدرش تنسى داك الشيء. دابا catastrophique انهم واخا كيتزوجوا ما كيقدروش ينساو داك الشيء، وتقدر هي تزوجات معاك وترجع الجمع عندها ولا صاحبتها ودير معاها تشقلباتي في العلا. so هذاك الشيء راه كيدوز brother. لذلك يا صديقي vraiment خصك تحذر من هذه المسالة، هي خطيرة تعمد عليها، في اطار انك تقدر تدي شي نهار شي وحده تكتشف ان vraiment قايسه الماء، فهمتي ال plan. so اليوم دوينا على التويشيات، على العريس والعروسه، كيفاش كيكون عندهم الحنين والعشق الابدي وكيبغيو بعضياتهم كدا، وهادي ضربه tatouage بسميتها ولعيبات، فهمتيني. صافي كتولي ديالها، الجمه ديالها، صافي خلاتها هذيك الحب ديالها، فهمتي ال plan؟ ما كيتفارقوش، تقول ما تفارقنا الموت، فهمتي ال plan؟ So يا صديقي، راه هادشي راه نتوما راه شاهدتو في اطار كتلقى الذكريه ديما دايرة واحد ال coupe garçon ولا دايرة محسن بحال الدري، والاخرى كتلقى كدا اخرى. هما كيقول لك كيكونوا مزيانات، ولكن دابا catastrophique ان الليزبيانات هما ملاحات ولكن كيمشيو في داك الشيء. دابا ال catastrophique انهم غير في اطار انهم sexy، راه sexy، هي راه كتموت على السيكو سيكو وما هو sexy، ولكن هي vraiment عندها ميول السمولي. واش هما يقدر يديروا الخليط كاع، كيتجمعوا في ليالي كيقلبوها داكشي ديال Puff Daddy، كتشيع الفاحشة ما بين الخليط كدا هادي. وهادشي catastrophique راه حتى في الذكور، باش ندوي على ال sujet في الذكور حتى هما. دابا نجيو اللوبيات والفاصوليات والعدس، فهمتي؟ بلا خرشف خرشف خرشف، غنجيو لهم حتى هما، حيت الصديق الفاحشة كتشيع في اطار الحفلات يكون فيها vraiment السكرة والخمره وكذا، تقدر تزق والعيبات. So هادشي vraiment هنا فين الملاذ ديال الشيطان هو هذا، في اطار انك بغينا نشوفوا vraiment الفاحشة تشيع ديال بصح، فهمتي ال plan؟ صافي. وكاين اللي كتبغي، كاين اللي كيبغيو جوجات كاع يكون معاهم واحد، فهمتيني؟ يضربهم بجوجات. يعني هادشي كامل صديقي خذوا بعين الاعتبار انه catastrophique، انه معضله، انه فكر سادي، انه فكر شيطاني. الاناث اللي بحال هكا باش يتوبوا صعيب، باش تخلص من هادشي صعيب، كيبقى داكشي عايش معاه. So خصك تمشي عند شي psy، c'est urgent، تمشي عند psy وتشرح ليه ودوي معاه وتقول ليه voilà اش وقع ليه وطن وعطيها خطط وعطيها حلول باش vraiment تولي يلاه ترجع في راسها وكذا وتوب من هادشي هذا. الا بغات تكمل حياة طبيعية وصحيه، الا بغات تبقى غادا في المرض، هادشي كامل toxique وهادشي كامل امراض غيبقاو يتجمعوا عليه، عاد داكشي عاد السمو عليه وكذا وهادي وال vagin كيفاش غيولي. يعني يا صديقي catastrophique، هي ما غيبقاوش ان جربت العلاقات مع وحده بحالها. الا كانت شي وحده vraiment صافي كيولي الانجذاب للذكور، ما كيبقاش انجذاب للذكور. يعني واخا ما عرفتش شكون يبان لها، à part بلا شي سمو عليه. So هذا ما كان في اطار التويشيات، في اطار 6-9، so قلب 6-9، هذا هو ال plan. تحياتي، peace يا man.